السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال أولمبيات الرياضيات: أوجد قيمة جذور النسب المئوية. معنا هنا جذر التربيعي أسفل الجذر 41%، زائد هنا جذر التربيعي 14%، زائد جذر تربيعي 25%. طبعا بدون استخدام الآلة الحاسبة يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. دي عبارة عن 25 على 100، يعني إذا ممكن الجذر ده كله بنبدأ نكتبه بالصورة التالية. هنا جذر التربيعي أهو 41%، يعني ممكن نكتبها 41 على 100. جميل جدا. زائد هنا 14%، أسفل طبعا الجذر هنا في علامة جذر تربيعي أيضا، هنا يبقى 14 على كام؟ على 100. زائد هنا 25%، يعني هنا جذر، لأنها جذر أيضا أسفل الجذر، يبقى 25 على كام؟ على 100. وهنا هناخد ال25 الجذر ده 25 عشان نشوف قيمته على 100 بتساوي كام. طبعا ده بيساوي هنا ال25 يعني عبارة عن 5 تربيع، والعشرة المية دي عبارة عن 10 تربيع. تمام. كل ده طبعا ايه أسفل ايه الجذر. طيب يبقى دي بتساوي أيضا، هنا دي معناها إن ال5 على ال10 الكل تربيع، وطبعا أسفل مين؟ أسفل الجذر. طب أنا أختصر كده التربيع مع الجذر، أصبح معاك ده بيساوي كام؟ بيساوي 5 على 10، وخمسة على 10 يعني بتساوي ايه؟ نص. يعني افهم من كده ان العدد ده كله طلع في الاخر بكام؟ بنص. يعني انا ممكن اعوض عن قيمته هنا بايه؟ بنص. يبقى ابتدي اعمل علامة الجذر التربيعي، وال41 على 100 زي ما هي اهي، زائد هنا علامة الجذر التربيعي ايضا، وهنا 14 اهي على 100 اهي، زائد كام؟ زائد هنا النصف. طيب انا عايز بقى كل ده ابتدي ان انا اخده كده ده واتعامل واحاول ابسطه شوية اشوف هيساوي كام ده. فهنا ده 14 على 100 زائد كام؟ زائد النصف. طيب انا هنا الاتنين دي عايز اوصلها ل100 زي اللي جنبها دي، فبالتالي هضربها في كام؟ اضربها في كام عشان توصل ل100؟ اضربها في 50. وبالتالي طالما ضربت المقام يبقى لازم تطلع تضرب البسط هو كمان في 50. فبالتالي هيكون الشكل العام هنا 14 على 100 كما هي، زائد فوق هيكون 50 على كام؟ على 100. يعني ممكن دي ايضا تساوي الشكل هنا 14 زائد ال50 على كام؟ 100. يعني برضو بتساوي هنا جذر، تجمع ال50 و14 يبقى 64 على ايه؟ على 100. طب ال64 لما نيجي نقول على 100 دي عبارة عن ايه؟ هنا جذر، هنا 8 تربيع على كام؟ على 10 تربيع، يعني بتساوي 8 على 10 الكل هنا تربيع. طبعا كل ده أسفل ايه الجذر، فبختصر التربيع مع الجذر، فهيساوي هنا 8 على 10، و8 على 10 لما نختصر فوق وتحت على الاتنين يبقى 4 على كام؟ 4 على 5. يبقى إذا طلع لي كل باللون الأخضر ده 4 على كام؟ على 5. فبالتالي أبتدي أكتبها هنا، يبقى 41 على 100 زائد هنا 4 على كام؟ على 5. بنفس الفكرة الخمسة دي عايز أوصلها لل100. طب لما أوصلها لل100 يبقى بضرب في كام؟ أضرب في 20، وأطلع أضرب البسط هو كمان في 20. فهيكون الشكل معايا كالتالي: هنا ال41 على 100 كما هو، زائد هنا 4 في 20 يعني 80 على كام؟ طبعا على إيه؟ على 100. فهنا 41 ممكن ناخدهم يبقى كاملين كده، يبقى معايا هنا 41 أهو زائد ال80 على كام؟ على 100. يعني دي برضو ممكن نقول إن احنا نبسطها تاني، يعني بتساوي برضو هنا 121 على 100. طبعا كل ده أسفل إيه؟ أسفل الجذر. طيب هنا بتساوي أيضا
ال121 عبارة عن 11 تربيع أو 11 تربيع، وال100 يعني 10 تربيع. طبعا كل الكلام ده برضو زي ما اتفقنا أسفل إيه؟ أسفل الجذر. يعني ممكن ناخدهم هنا 11 على 10 الكل تربيع، وطبعا أسفل إيه؟ الجذر. نختصر الجذر مع التربيع هيطلع في الآخر الناتج 11 على 10. وهذا هو الناتج النهائي للمسألة بتاعتنا اللي هي دي. فالناتج هيكون بيساوي 11 على 10. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.